الناس اللي بتسأل يا جماعة، المسافة بين البحر وبين سكن مصر والمسافة بين البحر والإسكان المتميز بعيدة ولا لأ؟ لأ، وهو البحر هنا هوت. يعني أنا ما اتحركتش من مكاني. هنا الأبراج باينة الظاهرة قدامنا على الشاشة اهوت، وبعديها على طول يليها على طول البحر. وعلى الشمال هنا المدينة التراثية، وبعد المدينة التراثية على الشمال هنا شوية كمان في الحي اللاتيني. هم مش ظاهرين من تبة الترابة البيضاء اللي قدامنا دي، وفي بعد التبة دي في موجود كنيسة تحت الانشاء. في هنا العجيب يا جماعه والغريب ان مفيش مكان، مفيش موطئ قدم، مفيش عماله فيه شغاله. يعني لازم يكون في شغل، في شغل في كل حاجه. مدينه بتطلع مع بعضها كده، حاجه يعني ما شاء الله، حاجه يعني مبهره. انا هحاول ان انا اعدي دلوقتي من الطريق ده واروح الاتجاه التاني من سكه القطر، اشوف الابنيه بتاعت سكن مصر عن قرب شويه، وهحاول ان انا ادخل ان شاء الله واصور الشقق من جوه، واروح برضو الاسكان المتميز واشوف الكلام ده كله واصوره ان شاء الله واعرضه لكم ان شاء الله.